انا اللي ادق طبل، انا كليته القديم. جماعة سالم. هذه ما تلاذون. سالم يا سالم، reverse قطيت فيه بسرعة. يا ولد خلنا نلعب مع الرجال. سالم. هلا والله. شلونك سالم؟ الحمد لله بخير، انت شلونك؟ الحمد لله والله بخير، ان شاء الله مستانس معنا. ان شاء الله مستانس، بس قصر على التلفزيون لو سمحت. برنامجكم خوش برنامج والله. قصر على التلفزيون. ما قصرت، تسلم. بدور. هلا. يلا. ما قاعد اسمع. يلا. يلا شنو؟ وتعلم يا تعلم، وتعلم يا تعلم. ثانية. شنو؟ كلها حكي وماكو عادة، شنو؟ الثانية بالدور. ما قاعد اسمعك. الثانية. شنو الثانية؟ سلومي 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 ثلاث مرات. سلومي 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 ثلاث مرات. ايوه يا سالم، وانت سالم اكيد سالم. يلا لمتى؟ يلا يلا خلينا نلعب. يلا العب وياه. يلا. وين رحت؟ تعال سالم. هلا هلا والله. بعطيك قصة. يلا حلو. زين وذكرني انت، ركز شوية ها، ومعنا يا شباب. يلا يلا. بيوم من الايام قاعدين بالديوانيه زهقانين، انا عبود ونصور. شنو قاعد تقول؟ ايه عبيد اقترح ان نطلع نتعشى برا. فكرنا وين نتعشى وين نتعشى، كان اقول لهم امشوا ابو البيز. اي نبي عتا، لانه مو زحمة وكلهم سنع. اقنعتهم ورحنا المطعم. انا طلبت appetizer chicken wings spicy و Caesar salad. عبود ونصور طلبوا شوربة مشروم. بعدها طلبت ستيك لحم، وعبود طلب ربيان، ونصور طلب فيليه دياي. اكلنا وشبعنا وخلصنا كل اللي على الطاولة. دفعنا وردينا الديوانيه، قعدنا نشوف فيلم السنافر لان للحين ما نزل بالسينما فطلبناه من النت. انت ذكرني شنو طلبنا appetizer انا وعبود ونصور؟ مشروم. حلو. وستيك. حلو. كيفك تبي ستيك؟ كيفك زين. chicken wings. chicken wings و Caesar salad. salad. زين. يبا فايز فايز فايز. مبروك. ولا هوبا ولا هوبا ولا هوبا. العب العب العب. جاب شوية فلوس وايد. يا هلا يا هلا. قهوة قهوة شي. ألف تحية حق اللي كان يرقص أمس كذي. طبعا فزت معانا ببلاك بيري وست أشهر بنت بول، ومبروك. انت لا تخرب الاغراض الناس يا جماعة، بتطقونا طقوا، مالي شغل. كلهم يبونك. جائزته اعطيناه جائزته. اللي بعده. اللي بعده عندي حسين. حسين بدور، يلا معك. الو. شلونك يا حسين؟ شلونك محمد؟ حبيبي تمام ان شاء الله بخير. الحمد لله بخير. كلم بدر. معك بدر. شلونك بدر؟ والله الحمد لله بخير، انت شلونك؟ بدر طلبتك. شنو عامر؟ ابي ايباد. الايباد ان شاء الله موجود باكر. يعني شو اشارك باكر؟ بس موجود الايباد خلاص. يلا. تستاهل الايباد. بس بلعب معاك كلمة بكلمه. بس قبل تلعب وياه ترى انا بدر وهو محمد. ايه هذا لازم شيء تعرفه عشان نلعب معاك. كلمة بكلمه، اقول لك كلمة وتعطيني شيء مرتبط فيها، okay؟ يلا ماشي. okay. تبي ايباد فوز عاد. ركز. يلا نحاول. يلا. ملعب. كرة. لابتشين. لا كرم سامع. شوت. سروال. ملعب في إيه. okay. صفارة حكم. كرت اصفر. كرت احمر. طرد. شنو؟ كرت وردي. طرد. طرد شنو يعني؟ ايه فاز معانا صح؟ فاز فاز. يبا هلا هوبا مبروك. هلا هوبا. معانا ولا مو معانا؟ عطى ولك جاسته. دخت لحظة. داخ داخ. بس معانا بشنو فاز؟ بايباد مبروك! هلا هوبا هلا هوبا. Stop. اللي بعده. اوه يا محمد، النور. يا محمد، يا محمد، مو شي تقروني. محمد. يا هلا باحسن الشباب. بعد راسي. من وين يا محمد؟ من Egypt. من وين؟ مصر ام الدنيا. ام هلا الدنيا. بمصر ام الدنيا. منور منور. شلونك يا محمد؟ الحمد لله. انتوا شلونكم؟ على فكرة انتوا team جامد قوي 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 قوي، يعني زي ما احنا بنقول في مصر شباب جامد اخر حاجة. الله يخليك، يعطيك بعد العافية، العافية، وانت يعطيك العافية. شجعتنا صراحة، وان شاء الله نعطيك كل شيء. وشوف هالسؤال عيل الغوي، شوف هال عيونك. الله يخليك. شو انت بتلعب؟ شيشني بعد، شيشني، امدح فيني عشان تفوز. انا مدحت اهو، انا قلت كل حاجة، عايزين نفوز بقى. يا بعد راسي، عيل شوفه. تبي الاستديو اخبر. عيل شوفه. مو مالنا. الاستديو هذا صدق حقك، حتى ال reverse حقك اخذه. لا. كله. اخذ focus، focus يا حلو. Focus، انا معاكم. من الحيوان مكرم السامع اللي يحك اذنه بخشمه؟ وضح وضح وضح. من الحيوان مكرم السامع اللي يحك اذنه بخشمه؟ شو اسم المدينة اللي ألغوا عليها أول قنبلة أول قنبلة نووية بالمصري هي قنبلة. شو اسم أكبر محيط في العالم؟ المبيدات تعتبر من ملوثات الهواء. صح أم خطأ؟ ما قاعد يسمع. وحموني يا جماعة، خلاص بطلع. لا لا. يا جماعة بالراحة يا جماعة، انا ما بالراحة ومن برا ترى. ها Okay. من الحيوان مكرم سامع اللي يحك اذنه بخشمه؟ شو اسمه؟ هذا سيارة. شو اسم المدينة اللي ألغوا عليها أول قنبلة نووية؟ هيروشيما. هيرشوما. هيروشيما. ما عليه، مساحة وجهي كمل. هيروشيما. هيروشيما صح. هيروشيما. يبا فاز فاز، أنا آسف. مبروك، يلا هوبا. صح صح معاك. أيوه أيوه. مصر أم الدنيا، مصر. وين وين؟ ايوه ايوه هو ده. عاشو. جايزتك يا محمد عبارة عن جايزتك يا محمد بنت بو 3 شهور. ايوه. iPod Touch، وهذا مبروك. iPod Touch. وين؟ اللي بعده. اللي بعده. عطني اللي بعده. انا جاهز اقول اسال منو؟ هاجر. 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 الو. شلونك هاجر؟ الو، السلام عليكم. عليكم السلام. معك هاجر ماضي. والنعم 3 انعام. الله يعافيك. وين؟ انا بدخل مع حي شيبي وطارق. نعم؟ برنامج ثاني هذا. حيونة. انا حيونه وطارق. يلا يلا. الو. يلا. انا حيونه وطارق. معاك ابو محمد. شو اسمه؟ الو. معاك. الو. هلا. شنو معي؟ ما تكلم. هيا هيا هلا عيني هلا. شتي هيا. طبعا نوجه لها تحية. نوجه لهم تحية، يعطيكم العافية. طارق علي. معاك. انا حيونه وطارق. يلا معاك. شلون معي الحين؟ انا اكلم، حطنا على الهواء. ايه شوف التلفزيون احنا تخيلي احنا. ترى احنا صجيين مو كرومه. انا بعرف انتم منو، اي قناة انتم؟ احنا؟ اي برنامج؟ معك دبل شعيبي يبا، دبل شعيبي. ها؟ دبل شعيبي احنا. الو. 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 ما قاعد اسمعك. الو. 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 طوط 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 طوط. استاذ طارق العلي ونوجه له تحية طبعا، واختنا بالفن مو اختنا صدق، هيا شعيبي، نوجه لهم تحية هم على شاشة الMBC برنامجهم. احنا هني دبا شعيبي بالشاهد. ويعطيك العافية. ودزي message مرة ثانية وشوفي يلا يلا. عطنا اتصال. ومشعل الشايع، الحمد لله على سلامتك. الحمد لله على سلامتك. سمعنا انك في المستشفى يا وما تشوف غالي. شر ان شاء الله. وان شاء الله تقوم شوية وتفوز واير. تفوز واير يا رب. ان شاء الله يا مشعل يا الشايع. رب. يا جماعة يا الرجال رب. بالمستشفى وانتم تضحكون، ما يصير كذي. عطونا يلا شنو بدور؟ شلون كذي يقول عنه هذا؟ تعال بدور، تعال بدور. ما يصير. اخونا مشعل الشايع بالمستشفى وهذول قاعد يضحكون عليهم. ما في عليهم إحساس؟ منو عليه؟ ما في احساس؟ انت ما تحس؟ انت اللي تدق طبل ايش فيك تضحك؟ ما تحس؟ ما تحسون؟ ما تحسون؟ عطونا كلكم اتصال. اليوم شنحاء. اشواق بدور، اخذ اشواق. شو اسمها؟ اشواق. شو اسمها؟ اشواق. ايه يا اشواق. هلا. هاجر ماضي شلون يا جماعة؟ اشواق. هلا. شلونك يا اشواق؟ الحمد لله. من وين يا اشواق؟ من الكويت. يا هلا يا هلا باشواق من الكويت. شنو تبين تلعبين ويانا؟ عادي اي شيء. نشا؟ نعطيها مشهد؟ مشهد؟ يلا شوفي المشهد ويانا وركزي فيه، لان هالمشهد إحنا ماكو منه مسوينه. اثنين. احنا مسوينه. وقولي لنا من وين؟ وقولي لنا من وين أو يمكن المشهد منو اللي مثل. مستوحى، وهذا المشهد ما في منه، لان أثنين. المشهد مشهد. هلا هبي. مشهد. شلون يرقص صلوحي، شلون يرقص صلوحي، شلون يرقص صلوحي. اللوي. ها. بابا يقول غير لي. لا انتوا ليش ما تحبونا؟ لا تسووا فينا كذي، نبي نشم مسك عنبر، لا تسووا فينا كذي الجمهور هذا، نقعد نمسك كذي. ليش؟ ليش؟ اللوي اللوي. اللوي. اللوي اللوي. يلا اللوي. لا ماكو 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 بكة. لا يلا اللوي. يلا اللوي. اللوي. يلا اللوي. يلا اللوي. يلا علوي. اوه علوي. اسال. الو. اشواق. هلا. شنو المشهد؟ شنو؟ شو اسم المسرحية ومنو اللي يمثل فيها؟ المسرحية اسمها لولاكي. ايه؟ صح انت. لانه والممثل ولد الديرة عبد الله يشفيه ان شاء الله الله. يشفيه ويرد سالم ان شاء الله الديرة. وعبد الرحمن العقل. مبروك! الهبة! جائزتك الو. 3 اشهر بنت و50 دينار كاش. مبروك. وين؟ ايوه ايوه ايوه. اشوف اشوف. وين عدى ما في يوم. ايوه. خلصنا؟ لا تقول يا رب احنا خلصنا. ما قاعد نحس الساعة صدق. اول شيء نبي نشكر الجمهور الموجود ونشكر كل الشركات الراعيه، زين اتصالات، وطنية اتصالات، هاتف 2000، ايزي لايف، البنت بول، خطوط الجوية الكويتية، وكل كويتي، ما ادري وين اليوم. امي الغالية sponsor. وامي الغالية الله يطول بعمرها. وان شاء الله و SMS، في top SMS اللي يدز SMS وايد، وفي مفاجاة ان شاء الله. وفي مفاجاة قوية راح نقول لكم اياها بعد يومين ان شاء الله. ويلا نختم. وتعالوا باكر، تعالوا باكر شلون؟ شوفونا باكر من الساعة 11 شاهد ذا شعيبي، كلنا تفوزون واير، مسجات صجيه، مسجات صجيه، جوائز صجيه، وكل شيء صجي في الدنيا وفي العالم وفي ما الحياة. قاعد يقول ويلا شنو يلا روحوا.